لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسن ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إن الذين ظلموا منهم يقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم إلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به ومن يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبل من كتاب ولا تأخذه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آية بينة في صدور الذين أوتوا العلم ومن يجحد بآياتنا إلا الظالمون وما كنت تتلو من قبل من كتاب ولا تأخذه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آية بينة في صدور الذين أوتوا العلم ومن يجحد بآياتنا إلا ومن هو آية بينة في صدور الذين أوتوا العلم من هو آية بينة في صدور الذين أوتوا العلم ومن يجحد بآياتنا الظالمون وقالوا لولا بل هو آية بينة في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربي قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفي من أنزل عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم يقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا بالأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم من البر هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون ولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق
بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين انتهى الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصرنا ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم للآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين ساءوا سوءا أن قدموا بآياتنا وكانوا بها يستهزئون الله يبدأ الخلق ثم يعيد ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يهبدون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاءكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا تقوم دعوة من الأرض إذا تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ضرب لكم مثلا من أنفسكم أنكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم ومن يهد من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله الذي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا من
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون وإذا أذاقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يبسط رزقا لمن يشاء من عباده ويقدرون أولم يروا أن الله يبسط رزقا لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلك من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون ظهر الفساد في البحر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون من كفر فلكفر ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح فتثير سهما فيبسط في السماء كيف يشاء ويجعل كسفا فترى يخرج من خلاله فإن أصاب بمن يشاء من عباده هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبل لمبلسين فانظر إلى آثار رحمتنا كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير قدير ولئن أرسلنا ريحا فرأمسفر الأرض من بعد ينفرون فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع صم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي دون دائما دون نادهم إن تسمع إنما يؤمن بآياتنا فهم مسلمون الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون ويومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا يستعتبون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئت بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون كذلك يتوب الله لكم بالذين لا يعلمون فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على ربهم أولئك هم المفلحون ومن الناس من يشري الأحسن ومن الناس من يشري الدنيا والحديث يريد عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا
أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليهم آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمع وإن ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم يتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشرهم بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حق وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها والقى في الأرض رواسي أن تنبت بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فاروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان الحكمة أن يشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك وغض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوه من عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو مسلم فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم وننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور يا من كفر من بالله إن الله عليم بذات الصدور نمتهم قليلا ثم من كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتهم قليلا ثم نضطرهم من عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام البحر يمده من بعد سماعة أم حرم نفذت كلمة الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ونباتكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلال دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم من البر فمنهم مقتصد ومن يجحد بآياتنا إن كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وجاز عن ولده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم
يعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل كتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يكونون افترى بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أنذر لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر فسيدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعودون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من دين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ في من روحه وجعلكم سمع الأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا وإن تضللن في الأرض إننا في خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون نكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون ولا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنة المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار التي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إن من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلنا هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات فلا يسمعون أولم يروا أننا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تكون منه أنعام أنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفصل إن كنتم صادقين قل يوم الفصل لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على
الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياكم أبناءكم ذلكم قولكم يفيكم الله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم وقسطوا عند الله فإن لم تعلموا آباءهم وإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما خطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم أزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أولياءكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم منك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعتدنا للكافرين عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذا جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وزاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قال طائفة منهم يا أهل يثرب مقامنكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة الأدوى ما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عهد الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون له من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله الموقين منكم والقائلين لإخوانهم بل إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدر أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلكوكم بألسنة يدادون شهادة على الخير هناك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإيات الأحزاب يود لو أنهم بدون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كان فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتسرون فريقا وأورثكم أرضهم ديارهم أموالهم أرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتكن وسركن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا ترضينا بكم لئن لم تنتهوا لنمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألهم أجر وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فضلني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني الشفاعة شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل قبل بعد من السماء كنا منزلين إن كانت صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي رسول كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جاءوا لدينا محضرون آية لهم الأرض الميتة أحيينا وأخرجنا منها حبا فهم يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أحسنها مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ نارا فإذا هم مظلمون والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرنا منزلها حتى عدا كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذرة في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ وهم ينقذون إلا رحمة منا متاعا إلى حين وإذا قيل اتقوا ما بين أيديكم وخلفهم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا ما رزقكم الله والكفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يعودون إلى صيحة واحدة تأخذ وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداد رب ينصرون قالوا يا ويلنا من بعد مرقدنا هذا ما وعد الرحمن الصادق المرسلون إن كان إلى صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تدرسون شيئا ولا تجهلون ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظل متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قول رب الرحيم وهم تسليم المجرمون المعهد لكم يا بني ولا تعبد الشيطان إنه عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون جهنم التي كنتم توعدون اصلوا ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم تكلمنا أيديهم وتشهد ما كانوا يصيبون ولو نشاء لطمسنا على أنفسهم الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء مسخناهم ولما كانوا ما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعبد في الخلق أفلا يعقلون وما المشير من ينبغي له إن ولا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم الجند محضرون فلا يسمع قولهم إنا نعلم ما يسر ما يعلنون أولم الإنسان أنه خلقنا من نطفة فإنه خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ما يشاء الله ما يرى الذي أنشأ مرة من خلق
عليم الذي جعل من الشجر الأخضر نار الذي جعل من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملء العلوي وهو ينبغ من كل جانب توحر والوعد واصب إلا من خاطب الخاطب فدفعت من شياب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم خلقنا إنه من ظل اللازب بل عجبت ويسخرون ويذكرون وإذا رأى يستصغرون قالوا إن هذا إلا سحر مبين إذا منا كنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما جنة واحدة فهم ينظرون وقالوا يا ولي هذا يوم الدين هذا الفصل كنتم من تكذبون احشروا الأرض ما كانوا يعبدون من دون فأنتم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تنصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا اليمين قالوا لم نكن مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان فأنتم قوم ضالين فحق على ربنا إننا لذائقون فأغويناكم إنكم غاوين فإنهم يومئذ في الأرض مشتركون إنا كذبنا في المجرمين إنهم كانوا إذا قيل لا يستكبرون ويقولون إنا تاركوا آلهتنا شيطانا مجنون بل جاء من الحق وصدق المرسلين إنكم لتكونون بالأليم وأن لم كنتم تعملون إلا عباد المخلصين أولئك لهم رزق معلوم ومرام في جنات النعيم على سهم متقابلين يضاف عليهم بكأس من معين بيضاء الشاربين لا فيغول ولهم عنها ينزفون وعندهم قاصرة طرف في عين كأنهم بيض مكنون فأربعهم عن بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان قرين يقول أئنكم مصدقين إذا بنا كنا ترابا وعظاما أئنا مدينون ولا أنتم مضطلعون فضل فرأوا في سل الجحيم قال تل إن كنت لدون دين ولولا لما كنتم منهم ضرين أفما هم يهدين إلا موتنا الأولى وما نحن بعذابين إن هذا الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجر الزقوم إن جعلنا في النار الظالمين إن شجرا تخرج في أصل الجحيم طلها كأنه الشياطين إنهم لآكلون منها فمالئون من البطون ثم إن لهم علينا شربا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آبهم ضالين وهم على آذن يهرعون ولهم ضل قبل أكثر الأولين وقد أرسل في منذرين فانظروا كيف أنذر إلا بعد المخلصين فانظروا كيف كان إلا من الخلاصين ولقد نادى نوح فلا من المجيبون ونجيناه أهل من الكرم العظيم وجعلنا ذريته الباقين وذرنا في الآخر سلام على نوح في العالمين إن كذلك المحسنين إنهم من عبادنا المؤمنين ثم أورثنا الآخرين وإن من شيعة إبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال أبي قوم ماذا تعبدون آلهة دون الله آلهة دون الله تريدون فما ظنكم رب العالمين ونورنا في النجوم فقال إني سقيم فراغ إني سقيم فتولى عنه مدبر فراغ إلى النهر فقال لا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عنه ضربا من يمين فأقبلوا ليفون قال تعبدون ما تنحدون والله خلق ما تعملون قالوا هم الجنة فألقوهم في الجحيم وأرادوا في كيدا فأرادوا بكيدا فأتوا أسفلين وقال إني ذاهب ربي سيهدين ربي من الصالحين وبشر من حليم فلما بلغ معه السعي قال ابني إني أرى في المنام أني أذبح وأنظر ما لا ترى قال يا ابن ما تفعل تحمد إن شاء الله الصابرين فلما أسلمت الجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدق الرؤيا إنك المحسنين إن هذا البلد المبين وهديناه في ضيف عظيم وترون في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك المحسنين إنهم من عبادنا المؤمنين وبشرهم بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا على إسحاق ومن ذريتهما محسن والظالم لست مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهم قوما كانوا
بالعظيم ونصرهم فكانوا الغالبين فآتيناهم الكتاب المستبين وهدينا الصراط المستقيم وتركنا عليهم في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك المرسلين إنهما من بدر وإن إلياس المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم رب آبائكم الأولين فكذبوا فإنهم منظرون إلى مهد المخلصين وترى في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك المرسلين إنه من بدن المؤمنين وإن لوطا المرسلين إذ نجينا عنه أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمر الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس المرسلين إذ أبى إلى الفلك المشحون فساهم فكان من الحاضين فالتقم الحوت وهو مليم فلا أنه كمسبحين لا لبث في بطن يوم عدن فنمت المرء وسقيم وأنبتنا عليه شم يقضين وأرسلنا 100 ألف أو يزيدون فآمنوا فمتعنا حين فاستفتهم أنب البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شهيدون ألا إن من فيهم ليقولون ترى إنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد أهدرهم ضرون سبحان ما يصفون إلا عباد المخلصين فإنكم تعبدون ما أنتم بفاتن إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإن الصافون وإن نسبحون وإن كانوا يقولون لو أن عندنا ذكرى من الأولين لكنا من الخلاصين فسوف يعلمون ولقد سبقت لهم كلمتنا من المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا هم الغالبون فتول عنهم حتى حين وبصرهم فسوف يبصرون وفي عذاب يستعجلون فإذا نزلت بساحة فساء صباح المنذرين وتول حتى حين أبصر فسوف يبصرون سبحان رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الصاد والقرآن الذي بل كفروا في عزان وشقاق كم لهم قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناس وعجبوا أن تموت منهم وقال كم هذا ساحر كذاب أجعل أن الله هدى إن هذا لشيء عجاب وانطلق منهم من شباب سبنوا عليهم إن هذا شيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أو من بين بهم شاك من ذي فلما يذوق عذاب أم عندهم خزائن رحمتك ربك أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم السماوات والأرض بينهم فلا يرتقوا في الأسباب جند ما هنا المحكوم من الأحزاب كذبت قبل نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وقوم نوح وثمود جند كذبت قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود قوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب رسل قاب وينظر هؤلاء صيحة واحدة ما لم فواق وقال ربنا عجلنا قضانا قبل الحساب اصبر على ما يقول وسبح قبل اصبر على ما يقول فاذكر يصبر على ما يقول واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إن سخر معه سبح من عشر الشراق والضير محشور كله أواب وشد الملك وآتى الحكمة فانصر الخضاب والأتقر من الخمس تصور المراب إن دخلوا على داود فافن قال تخاف خصمان بغى بعض فاحكم بين بالحق ولا تشرك واهدنا إلى الصراط إن هذا الأخي له 9 نجاة ولد وعدة فقال أكفني وعنزر في الخضاب قال قل لكم سؤال نجد عندي وإن كثير من الخلق بعض ولا بعض إلا الذين قال ما هم وظن داود أن فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فغفر له ذلك وإن له عندنا لزلى حسن مآب يا داود إن جعل لك خليفة في الحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذي يضل عن سبيل الله هو عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك الظن الكفر
الذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا الصالحين أم نجعل الذين آمنوا الصالحين كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلنا إليك مبارك ليدبروا آياته ليتذكروا أولو الألباب وهبنا داود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض على ابن الصافنة الجهاد قال إني أحببت حب الخير ذكر ربي حتى دورت بالحجاب ردوها علي فضافق مصحب السوء والأعناق ولم فتن سليمان ألقينا قرص جسدا ثم أناب قال اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي أن من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا الريح تجري بأمر أخرى حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخر مقرر في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بالحساب وإن له عندنا لزلفى حسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مثل الشيطان بنصب وعذاب ونقض من هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله مهربا من ذكر الباب وخذ بيدك ضعفا فاضرب ولا تحنث إن وجه الصابرين نعم العون إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب وإلى الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا المصطفى الأخيار واذكر إسماعيل والياس وذا الكفل كل من الأخيار هذا ذكر وإن والتقين على حسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة والشراب وعندهم قاصرة الطرف في أتراب هذا ما توعدون يوم الحساب إن هذا ما توعدون يوم الحساب إن هذا رزقنا ما من نفاد هذا المقطع شر مآب جهنم في سلم هذا هذا فليذوقوا حميم ووساق وآخر من شكل أزواج هذا فتم مقدحهم معكم لأرحمهم إنهم من صالوا النار قالوا بل أنتم لأرحمكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قتل هذا فذنب ضعفا في النار قالوا ما لنا لا نرجى لن كنا نعد من الأشرار اتخذوا سخريا أم زنهم الأبصار إن ذلك لحق تخصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض من العزيز الغفار قل ونبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ ما كان لي من علم بالملأ إلا على يختصمون إن يوحى إلا أنما أنا نذير مبين إذ قالوا الملائكة الخالق مشى من طين إذا سويت ونفختم فيه من روحي وقول الساجدين الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استغناك من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستغنى كنت من العالين قال أنا خير من خلق من ضير قال فإنك رجيم وإن لك اللعنتي إلى الدين قال فأعطيني رحمة قال فإنك من الضالين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبهم إنهم أجمعين إلا عباد المخلصين قال فالحق والحق أقول لأبلغن منك وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر من مكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله عز الحكيم إنا أنزلنا الكتاب بالحق فاعبد مخلص له الدين ألا لله الدين الخالص ألا لله الدين الخالص اتخذ من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الزلفى إن الله يحكم بينهم وهم يختلفون إن الله من كاذب غفار لو أراد اتخذ لاصطفى ما يخلق من يشاء والواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكون الليل على النهار وكبر النار على الشمس والقمر كل يجلس المسمى ألا والعزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل من زوجها وأنزلكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلق من ثلاث ذلك ربنا لا إله فأنا يصرفون لا إله فأنا نصرفون إن تكفروا فإنه غني عنكم ولا يرد أن فإنكم وإن تشكروا ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم ربكم مرجعكم فإنه بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم قالوا نعمة به الناس ما كان يدعو إلى من قل جعل الأنداد ليضل عن سبيله قل تمتع إنك من أصحاب النار
أمن هو قانت آناء الليل وقائما يرجو رحمة ربي قل استوي الذين يعلمون ولا يعلمون إنما تذكر أولو الألباب قل يا عباد الله اتقوا ربكم لله أصل الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يفصل أجر بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فأعبد ما شئتم من دوني قل إن الخاسرين خسروا أنفسهم يوم القيامة ألا ذلك خسران المبين لهم من فوقهم ظلال من النار ومن تحتهم ظلال ذلك يخوف الله بعباده يا عبادي فاتقون والذي تبغون أن يعبدوا أنه وأنابوا إلى الله أنابوا إلى رب البشرى فبشر عباد الذين يستعملون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من غرف مبنية من تحت الأنهار وعند الله لا يخلف الله الميعاد ألم تروا أن عندنا السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج ميزانا مختلفا ألوانه ثم يجعل الطر مصفرا ثم يجعل خضاما إن في ذلك ذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الصدر الإسلام فهو على نور من ربه وويل للقاسين قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثلا تغشعر منه جلود الذين يخشون ربهم مثل جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هو الهدي من يشاء فما له من هذا أفمن يتقي بيجلس على عذاب يوم القيامة وقيل الله ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين قبلهم فأتوا عذابا من حيث لا يشعرون فذاقوا الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا الناس من كل ما لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا ونهديه جلا تقول ضرب الله مثلا رجلا في شركاء متشاكس رجلا سلم رجل هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون فمن أظلم من كذب على الله وكذب بالصدق إن جاء أليس في جنة للكافرين والذين جاء من صدق به أولئك المتقون لهم ما يشاءون ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر عنه أسوأ الذي عملوا أجر وأجرهم يصل كانوا يعملون أليس الله بكاف عبدا ويخافون بالذي من دونه وما يدل فما له من هذا وما يدل فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني ضر هل هن كاشفة ضره أو كاشف ضره أرادني برحمة هل هن مسلم رحمته قل حسبي الله عليه توكل المتوكلون قل يا قوم مالوا على ما لكم من عامل فسوف تعلمون من يعذبه يحيل عن عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى على الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كان لا يملكون شيئا ولا يعقلون كل شيء يملك السمع ولا إله إلا الله أم اتخذوا من دون شفعاء قل أولو كان يملكون شيئا ولا يعقلون كل الشيء جميعا ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا أخذوا الشهداء قل بالله من الآخرة وإذا تدعون من دونه يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض والشهادة أن تحكم بين عبادك فيما يختلفون ولو أن الظلم في الأرض جميعا ومثل ما افتتوا به أولئك لهم سوء العذاب يوم القيامة وبدل من الله ما لا يكونوا يحتسبون وبدل السيئات ما كسبوا حق بما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان انظر دعاء ثم إذا خل من منا قال إنما أوتيت على البني وفتنة ولكن أنتم لا يعلمون قد قال من قبلهم فما أرى ما كانوا يكسبون فأصابوا سيئات ما كسبوا والذين ظلموا هؤلاء سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين ولم يعلموا أن الله يبسط رزقه من يشاء ويقدر إن في ذلك قوم يؤمنون قل يا أيها الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يأخذ الجميع الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون وأنتم
اتبعوا أحسن ما أنزل من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم تشعرون أن تقول نفس يا حسرة وفرط جبل كل ساخر أو تقول لو أن ننتقم أو تقول حيرة أني كرت فأكون من المحسنين بل قد جاءتك آية فكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوه مسودة أليس في جنة المتكبرين وينادي التقوم بما فاز لا يمسهم السوء ولم يحزنون الله خالق كل شيء وعلى كل شيء وكيل له من قوانين السماوات والأرض والكافر بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أن تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد من الشاكرين وما قدر حق قدري والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات وفي الأرض من شاء الله ثم نفخ في أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ووضع الكتاب وجيء وأشرقت الأرض بنور ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون وهو يذكر سبحانه عن ما يفعلون وسيق الكفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوا وفتحت أبوابها وقال خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذركم من قبل هذا قالوا بلى لكن حقت كلمة على الكافرين قيل ادخلوا أبوابا وخلوا فيها المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوا وفتحت أبوابها قال الخزنتها سلام عليكم طيبة فادخلوها خالدين وقال الحمد لله الذي صدق وعده وأرهن أباه أمر الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافر حول عن شبهنا ربي يقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.